إنما الناس قضايا وقيم والحضارات نما. انت احسن من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اذكر ربك بقراءة القرآن، بحضور مجالس العلم. زرع الخير وصان الوطن والرجولات. Entre les musulmans, ce lien qui est celui de la fraternité en Allah Azza wa Jal. الخطى تبدي والقول حكم والرضا يشرق والوجه سلام. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد. Mes honorables frères et sœurs, très chers amis et camarades, je vous souhaite bien évidemment la bienvenue dans ce nouveau épisode concernant et toujours dans les différentes rencontres avec nos bien-aimés, les imams, les chouyours et les savants des différents coins du monde. Et aujourd'hui, j'ai l'honneur et le plaisir d'être aux côtés de notre bien-aimé, le Cheikh Moussaad Anwar, qu'Allah le préserve et l'honneur, qu'Allah le préserve et l'assiste. Mes honorables frères et sœurs, nous savons très bien que dans la société dans laquelle nous vivons, la plupart des gens ont tendance à négliger le retour aux gens de science, à nos savants. Ils ont tendance à négliger les savants eux-mêmes. Ils ont tendance, mes honorables frères et sœurs, à en faire qu'à leur tête. Ils préfèrent réfléchir eux-mêmes et faire un ijtihad au lieu de demander conseil auprès des savants. Comme le dit Allah Azza wa Jal, les gens préfèrent rester dans le régarement et s'appuyer encore dans le régarement. Et c'est pour cela que je vais céder la parole à notre bien-aimé, le Cheikh Moussaad Anwar, concernant l'importance du retour envers les savants et l'importance des savants, particulièrement dans la société et dans la vie que nous vivons au quotidien, c'est-à-dire en Europe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإخوتي في الله أخواتي في الله، أشهد الله أني أحبكم جميعا في الله، والله أسأل أن يجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى من غير سابقة عذاب ولا حساب، آمين. أشكر لأخي الشيخ إلياس على أن شرفني بهذا اللقاء مع حضراتكم، وأسأل الله عز وجل أن يجعله نافعا لنا ولكم في الدنيا والآخرة. الموضوع الذي أحب أن أتكلم أولا فيه احترام العلماء والأدب مع العلماء والتأدب بأدب الخلاف. أحبتي في الله، لا يخفى عليكم أن الله عز وجل مدح العلم والعلماء وطلبة العلم في أكثر من 40 أو 50 موضع في القرآن. يكفيهم من الشرف والفخر أن الله جعلهم شهود على أجل مشهود، وقرن شهادتهم بشهادته وعدلهم وزكاهم، فقال عز من قائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ويكفي أن الله عز وجل قال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، والآيات كثيرة. وفي السنة قال نبينا صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وأدبنا نبينا صلى الله عليه وسلم بأدب العلم، وتعلمنا الكثير من أدب موسى عليه السلام مع الخضر لما ذهب يطلب منه العلم. فالله الله في العلماء يا طلبة العلم، فإن لحوم العلماء مسمومة. رجل أنفق من عمره 30 عاما يجمع العلم ويدرسه ويدعو إلى الله ويكتب ويؤلف، وربما أسلم على يديه كثير، وربما اهتدى على يديه كثير،
هل إذا رأينا منه سيئة نهدم جبال حسناته؟ هل إذا رأينا منه مرة واحدة نأتي على كل حلو بذله للأمة على مدار 20 أو 30 عام؟ هذه ليست أخلاقنا يا عباد الله. يجب أن نتأدب بأدب الخلاف أحبتي في الله، ما دام هذا الخلاف سائغا، ما دام هذا الخلاف ليس في أصل من الأصول، ما دام هذا الخلاف في فرع من الفروع. يا شباب، ألا تعلمون أن الملائكة اختلفوا؟ النبي علمنا في قصة قاتل 100 الذي تاب إلى الله وترك بلد الشر إلى بلد الخير ونزل به الموت بين البلدين، أن الملائكة اختلفت فيه يا شيخ إلياس. قالت زبانية النار نحن نقبض روحه، هذا قاتل. وقالت ملائكة الرحمة الرجل تاب إلى الله دعونا نقبض روحه. الملائكة اختلفوا، فبعث الله ملكا فحكم بينهما، قال قيسوا ما بين الأرضين، فإن كان أقرب إلى بلد الشر قبضت روحه ملائكة العذاب، وإذا كان أقرب إلى بلد الخير قبضت روحه ملائكة الرحمة. فقاسوا ما بين الأرضين فوجدوه أقرب لأرض الخير بشبر. الشاهد أن أولم يصح عن نبينا أنه علمنا أن موسى عليه السلام التقى بآدم فقال خيبتنا يا آدم وأخرجتنا من الجنة؟ قال أتنكر علي، تعيب علي في شيء قدره الله علي قبل أن يخلق الدنيا ب50,000 سنة؟ فحج آدم موسى. الملائكة اختلفوا، الأنبياء اختلفوا، الصحابة اختلفوا يا عباد الله. النبي لما قال لهم لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، من الصحابة من صلى العصر في أول وقته، ومنهم من صلى العصر بعد أن وصل إلى بني قريظة. الصحابة اختلفوا، بل كبار الصحابة اختلفوا، الأئمة الأعلام النبلاء اختلفوا. خالف مالك في مسائل الجمهور، وخالف أبو حنيفة في مسائل الجمهور، وخالف الشافعي، وخالف أحمد، ولم يكن بينهما إلا الود وإلا الاحترام. اختلف الشافعي يوما مع تلميذ من تلاميذه فهجره التلميذ، فرآه الشافعي يوما فأخذ بيده وقال أما يصح أن نكون إخوانا وإن اختلفنا في مسألة؟ الشيخ فلان يوافقك في 1000 مسألة ويختلف معك في 10 مسائل في فروع المسائل. تأدب معه، تأدب معه، وإياك أن تقذف عرضه، إياك أن تخوض بلسانك في عرضه، واتق الله. ومن شغلته عيوب نفسه عن عيوب غيره نفع وقدم وبذل. أما الملتفت إلى معايب فلان وإلى سقطات فلان فهذا لا يصل أبدا. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا ممن يحترمون العلماء ويتأدبون بأدب طلب العلم، وأن يجعلنا على قلب رجل واحد. آمين. شكر الله لك وأحسن الله إليك ونفع الله بك وغفر الله من أمثالك. Je tiens à remercier le Cheikh Moussaad Anwar pour cette prestation et cette intervention, qu'Allah le préserve et l'assiste. Il a certes parlé des savants, mais qu'en est-il des prédicateurs? Qu'en est-il de ces prédicateurs que nous avons tendance à dénigrer de jour comme de nuit? Qu'en est-il de ces gens qui œuvrent pour la voix et pour propager la parole divine? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن الدعوة إلى الله أشرف عمل يقوم به الإنسان في الدنيا. قال رب العالمين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. أشرف عمل الدعوة إلى الله عز وجل. أنبى العمل في الدنيا أن تعمل عمل الأنبياء، والأنبياء كانوا دعاة حق، همهم إخراج الناس من الظلمات إلى النور، ومن الباطل إلى الحق، ومن دياجير الشرك إلى نور التوحيد. النبي صلى الله عليه وسلم دعا الناس في المرض وفي السفر، دعا الناس في الأسواق، دعا الأغنياء ودعا الفقراء،
لم يترك مجالا يخرج فيه الناس من الظلمات إلى النور إلا وسلكه صلى الله عليه وسلم. ويكفي الدعاة من الشرف والخير أنهم كلما دلوا على خير أخذوا مثل أجر فاعله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى فله مثل أجر فاعله. الله أكبر. يعني إذا دعوت الناس إلى الصلاة فالتزم بالصلاة 10 صلاتهم في ميزانهم وميزانك. ولذلك أعظم داعية هو النبي محمد. كل عمل الأمة في ميزانه، صلاتنا في ميزانه، صيامنا في ميزانه، حجنا، عمرتنا، زكاتنا، كل خير في ميزانه، لأنه الداعية الأول لنا، وهو الذي هدانا للحق، وهو الذي علمنا الخير صلى الله عليه وسلم. يكفي الدعاء شرف أن أعمالهم تستمر حسناتها بعد موتهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3، وذكر منها علم ينتفع به وعلم ينتفع به. الله الله، العلماء والدعاء يبقي ربنا لهم بعد موتهم الذكر الحسن. أين الشافعي الآن؟ الشافعي تحت التراب من مئات السنين. أين الإمام مالك الآن؟ تحت التراب من مئات السنين. أين أحمد؟ أين أبو حنيفة؟ أين أبو هريرة؟ أين أنس بن مالك؟ أين عمر؟ أين الصديق؟ كلهم ماتوا، لكن ما زلنا نذكرهم إلى الآن ونترحم عليهم ونترضى عليهم. تقريبا لا يخلو مجلس من ذكر هؤلاء. إذا صعد الإمام على المنبر يخطب وأراد أن يستشهد بكلام النبي يقول: قال أبو هريرة رضي الله عنه، قال أنس بن مالك رضي الله عنه، قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه، قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه، قال تميم الداري، قالت عائشة، قالت حفصة رضي الله عنهن، قال مالك، قال الشافعي، قال. هل رأيتم أن الله يبقي للعلماء وللدعاء من بعد موتهم الذكر الحسن؟ فيا شباب، تعلموا دينكم وانشغلوا بدعوة الناس. وأنا أؤكد على أن الدعوة السلوكية، الدعوة بالأخلاق بالسلوك، أهم مليون مرة من الدعوة بالخطب والمواعظ يا شيخ إلياس. الله الله في الأخلاق، الله الله في الآداب. تعلموا دينكم وتحولوا إلى دعاء، فخيرية أمة الإسلام بالدعوة. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال عمر بن الخطاب: ومن أخذ بالشرط نال الخيرية، ومن ترك هذا الشرط فلا خير فيه. شأنه كشأن اليهود، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. فانشغلوا بالدعوة إلى الله، وكل على قدر عمله. إن كنت تستطيع أن تخطب الجمعة فاخطب جمعة، تستطيع أن تقول كلمة بعد الصلاة فافعل، تستطيع أن تكتب مقال في جريدة فافعل، تستطيع أن تكتب كلمة نافعة على صفحتك على الفيس أو على تويتر أو على النت فافعل. لابد أن يضرب كل مسلم بسهم في الدعوة إلى الله. على الأقل اكفل عالما، على الأقل اشتري كتب ووزعها، على الأقل ادعو إلى مؤتمر، ادعو إلى خطبة جمعة. لابد أن تساهم. ولله ضر علي، أو على الأقل لا تؤذيه، أو على الأقل لا تؤذي الداعية ولا تؤذي العالم. رجل أنت لا تدري كيف يكابد الدعاء والعلماء. منهم من يرتحل من بلد إلى بلد، يترك أمه العجوز، يترك والده المريض. والله العظيم معظم الدعاء يظلمون زوجاتهم وأولادهم. نتركهم أوقاتا طويلة من سفر إلى سفر ومن سفر إلى سفر. أقل الناس نصيبا فينا أولادنا وزوجاتنا. اتقوا الله في الدعاء يا شباب، اتقوا الله في العلماء يا شباب. كونوا عونا لهم، كونوا حجر بناء في دعوتهم، لا تكونوا معول هدم. ولله ضر علي عندما قال: ما الفخر إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، وقدر كل امرئ
ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء، ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحياء. نسأل الله أن يهدينا إلى حسن الخلق، وأن يهدينا إلى أتم الأدب، إنه ولي ذلك ومولاه. أحبكم في الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم. القول حكم والرضا يشرق والوجه سلام. إنما الناس قضايا وقيم، والحضارات نماء وبناء، وشباب بهدى الله التزم، زارع الخير وصان الوطنا. أول المجد